تحية خاصة لموقع بدر نيوز والأخ بدر من مدينة وجدة، المدينة العزيزة على قلبي بزاف. تحية لكم وعيدكم مبارك سعيد، كل عام وانتم بخير. بشرى خالد، كنبغيكم بزاف. السلام عليكم حبابي وصحابي وكاع les fans ديالي. كنهنئ الاخ بدر الزكيكر وناس وجده على الجريدة الالكترونية ديالو بدر نيوز، اللي ان شاء الله كنتمنى انها تكون في المستوى اللي كنشوفوا كاع الجرائد الالكترونية في المغرب الكبار. وكنشكر من هذا المنبر الصحافة المغربية كاع اللي كيساندونا في جميع الاعمال ديالنا الجديده. كنقول لك خويا بدر، ان شاء الله هذه الجريدة تكون متالق فيها وتكون متالقه كبيرة كونك انك رئيس التحرير ديالها. تحية كبيرة من سامي راي، ملك الراي المغربي. كنتمنى التوفيق والتألق للسيد بدر على الموقع الإلكتروني الصحفي الجديد ديالو بدر نيوز. تحياتي للناس ديال وجدة، زا الشعباوي. السلام عليكم احبابي اصحابي، تحية الكبيرة للاخ بدر وناس وجده، وبغيتكم تتبعوا الموقع ديالو الجديد، يعني la page ديالو اللي سميتها بدر نيوز، اللي غادي يكون فيها ديما الجديد ديال الفن وديال الحوايج اخرين. وتبارك الله عليكم الشاب السيمي. السلام عليكم، معكم رامي لاباش، تبارك الله عليكم. وكنوجه التحية للناس وجده، وبالخصوص خونا بدر الدين سكيكر، وكنقول له ان شاء الله الله يوفقك وينجحك ربي في هذاك بدر نيوز.com اللي راك دايرها، اللي غادي دير فيها ان شاء الله كاع المغنيين وال news نتاع يعني الجديد نتاع الموسيقى العربية والموسيقى المغربية بالخصوص. ونقول لك اخويا الله يوفقك، تبارك الله عليك، الله يعطيكم النجاح ان شاء الله، وتحية لوجده. السلام عليكم، معكم مصطفى سليماني. تحية كبيرة للناس وجدة وخويا بدر الدين سكيكر، كنتمنى لك التوفيق ان شاء الله في هاد الموقع ديالك اللي هو بدر نيوز، واللي كيف ما قلتي غادي يكون فيه ان شاء الله جميع الجديد، لا في المجال الفني ولا في مجال الاخبار ولا في مجال الرياضة ولا في جميع الاشياء غادي يكون ان شاء الله. كنتمنى ينال اعجاب جميع المغاربه، وكنتمنى لك التوفيق ان شاء الله والمزيد من العطاء. السلام عليكم، معكم خوكم عبد الله البناوي، خويا يونس تيرسلت. بغيت نوجه تحية لخويا بدر سكيكر، خويا وعزيز عليا وناس وجده. كنتمنى لك اخويا كل التوفيق في le site الجديد ديالك بدر نيوز ان شاء الله، اللي غادي تطرح فيه جديد الاغنية المغربية على وجه الخصوص، ولما لا الاغنية العربيه. وكنتمنى لكل التوفيق ان شاء الله. تحية خاصة من عندي ومن عند خويا يونس تيرسلت، شكرا. السلام عليكم، معكم عثمان حبوري، لاعب سابق فريق نادي المكناسي، كذلك مولودية وجدة وفريق الوداد البيضاوي كذلك، والان تنمارس حاليا مع فريق المغرب التطواني. من هذا المنبر تنوجه رسالة للاخ ديالي والصديق بدر الدين سكيكر، تنقول له حظ موفق، وحظ موفق ايضا في le site ديالك الجديد اللي هو بدر نيوز. ان شاء الله مزيد من التالق ونشوفوك الفوق الفوق ان شاء الله. خويا بدر، peace من عندي، وان شاء الله نشوفك ديما فوق ابو خويا. السلام عليكم بدر، أنا كريم القنوني، ممثل من هولندا. أنا سمعت من بدر نيوز وكنتمنى لك التوفيق وينجح لك هذا بدر نيوز، وإن شاء الله فحال والو نجيو عندكم إن شاء الله شي مرة ونخدموا معكم. بسلامة.